سي عبد الصمد. خويا. اش جبت لي اليوم اخويا؟ مرحبا سيدي. اليوم مولاي بغا نتهلا في ال client ديالي. جبت لي واحد الشقة مساحة ديالها 112 mètres carrés في centre ديال مدينة حد السوالم. immeuble فيه ثلاثة ديال الشقق في المجموع، appartement في كل étage. premier étage خداوها شي ناس من فرنسا، الله يسخر لهم. مازال عندنا ال deuxième وال troisième étage، واليوم غنعطيو الناس ديالنا deuxième étage، 112 متر، بجوج ديال الواجهات، بثمن جد مناسب. تفضل وري الناس ان شاء الله الباب ديال l'entrée، وريهم الدخله، وانا معاكم رشيد، مرحبا. اذا على بركة الله، تفضلوا معنا مولاي. غنبداو من الباب ديال الدخلة والباب ديال تركيا اللي كتشوفوا قدامنا، شي حاجة اللي رائعة وشي حاجة اللي ممتازه. شقه بالطابق الثاني، 112 mètres carrés، ب finition، شي حاجة اللي top de top وشي حاجة اللي ممتازه. اليوم مولاي immobilier السوالمي جابت لكم هذه الشقة بثمن اللي جد مناسب، ثمن اللي همزه و77 مليون سنتيم، ثمن اللي قابل للنقاش وقابل للتفاوض. شقه اللي كنصنفها من خيرات الشقق في مدينة حد السوالم. مقاول صراحة ما كيبخلش علينا بال finition ديالو، كيعطينا كل مرة شقق اللي كدوي على نفسها. شوف ليا الصالون، الصالون اللي جا ممتاز، جا رائع، finition اللي haut standing كما كنشوفوا، فشي حاجة اللي كدوي على راسها وشي حاجة اللي كتكلم على نفسها. شقه ممتازة باخر ما كاين في la finition. صالون اللي جا كبير، صباغه ديال الخيال، زليج من نوع compact كما كنشوفوا، والالومنيوم la meilleure qualité في الالومنيوم، شي حاجة اللي confort وشي حاجة اللي كتكلم على نفسها. عندنا ال couloir اللي غينزلنا les 3 chambres، وغنبداو ب la salle de bain ديال les invités اللي جاتنا كبيره، finition، شي حاجة اللي كدوي على راسها، شي حاجة اللي كتكلم على نفسها. عندك مولاي toilettes suspendues، زليج كما كنشوفوا اسبانيا، شي حاجة ممتازه. عندك possibilité الا بغيتي تسيباري الدوش بزاف، ال vasque بال meuble ديالو. وهنا مولاي عندنا la cuisine. شوف لي la cuisine bien équipée، شي حاجة اللي من الطراز العالي وشي حاجة اللي من الطراز الرفيع. عندك التريو ديالك هنا كما كنشوفوا، الفن والابداع. عندك رخامه من نوع جالاكسي، الرخام الاسود، تريو كيلعب على الطريقة الالمانية. هذه la première chambre اللي كنشوفوا قدامنا، اللي يمكن لك تفرش على شكل جلسه. باش ما نطولوش عليكم في la vidéo، شوف ليا البيت كيدير. وهنا عندنا la deuxième chambre، chambre parentale اللي جانا بالحمام ديالو من طبيعة الحال. وعندنا بلاكار اللي كما كنشوفوا ابيض اللون وشي حاجة شقق اللي بيضاء اللون مولاي. هذه الغرفة الثانيه، chambre parentale اللي جاتنا ممتازة وجات مخدومة على حقها وطريقه. كما كنشوفوا عندنا حمام. هذه la salle de bain ديال chambre parentale اللي حتى هي جاتنا ممتازة. بالنسبة للناس اللي كتبغي تواصل مع immobilier السوالمي، immobilier السوالمي مولاي عنده رقم واحد واللي هو 0603 74 40 67. وبالنسبة ل 69 06 69 69 فراه في الواتساب. يعني هاد الارقام ديالنا، واحد اللي خدام للمكالمات واللي هو 0603 74 40 67. يعني اي واحد بغى يزور اي appartement ولا اي offre عندنا، بغى يدير واحد visite، يتواصل معنا. هنا troisième chambre اللي بالبالكو ديالها. اذا سيادنا، هذا هو العرض ديالنا ديال اليوم، شقه بالطابق الثاني، immeuble في R plus 3، ثلاثة ديال الشقق في المجموع. مازال عندنا ال deuxième و troisième étage. deuxième كتبقى ب 77 مليون، ثمن اللي قابل للنقاش وقابل للتفاوض. وبالنسبة لل troisième étage كتبقى في 75 مليون، ثمن اللي قابل للنقاش وقابل للتفاوض من طبيعة الحال. الى هنا غنقول لكم تهلاو ليا في راسكم، وديما الجديد على قناتكم immobilier السوالمي.